متابعك على السناب يا حباب يومي. والله حلوه، نساعدها. ماكو واحد زاحف لاحوق يجي يفتح لي اياها. وين راح السويتش؟ يعني انا يوميا مضيعة سويتش. مرحبا، شو مضيع الحلو؟ سويتش. مع اليمن. ضيعت سويتش السيارة. سهلاي، خلي علي، اعتبريني فارس احلامي، تحبيني من طرف واحد، اعتبريني تعليق بالفيس مالتك. هسه اجيب السويتش، لا ما سويتش، اجيب السيارة. طبعا تدرين شنو هو؟ احنا الزواحف سووا اي شيء في سبيل نرضي الفريسه. فدوى لعينكم، والله انتم الزواحف لو ما موجودين كان طاح حظ البنات. الله يسلمك عيوني، بس شو نسوي، احنا شريحة مظلومة والله. عاشت ايدك. لا، عيوني. بس ممكن طلب؟ تفضلي. ممكن تعطيني الشريحة اللي فتحت بيها السيارة؟ شريحتي هذا سيم. اي انطيني اياها حتى اسوي عليه نسخه ثانية. ماشي ماشي. سدش الباب. شكرا. عفوا، بس هذا خرب حظي، راحت ما فد الرقم، خرب حظي المبنشر بهذا العطل اللي جيت. يا ولد ما شفت سيارة هنا؟ انت عاد زوجتك وراحت. يا زوجتك كان ما متزوج. شنو ما متزوج؟ ما متزوج انا. انت عاد اسال هالبنيه وراحت. يا ابني اخذتها وراحت. يا سويتش سيارتي راحت.